بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنعمل النهارده باذن الله صينيه سمك مشوي في الفرن. معايا بصلتين كبار، معايا 1 فلفل رومي و3 فلفل حراق او بارد شطه، ومعايا 4 ليمونات، ومعايا حوالي بالظبط كده شويه توم يجي 6-7 قرون كده اهم، ومعايا الطماطم 3 طماطمات، 7 طماطمات بالظبط. ماشي كده. ده السمك بتاعنا اهوت. انا لقيت بقى يعني ايه، جوزي بسم الله ما شاء الله راح جاب لي سمك بحاري، فهو هتلاقوه بقى ايه صغير، فعشان كده ده مش هينفع الا يكون صينيه اهو. شايفينه؟ يمكن دي يعتبر كده كام سمكه كده كبار، والباقي كله زي ما انتم شايفينه احجام ايه صغيره. والله ده بحاري جابه من عند الراجل بتاع السمك في المركب. طبعا احنا عرفنا احنا بنغسله ازاي ونقعه بملح وخل ماشي. ده معانا اهي الحاجات اهي، هنقطعها طرنشات كده زي ما انتم شايفين كده. هنقطعها طرنشات مع بعض كده طماطمايه بردك كده حلقات صغيره كده، صغري فيها على قد ما تقدري كده. فلفل رومي بردك كده، البصله بردك نقسمها على 2 كده، وبعدين هنعملها اجنحه كده. خلص الكميه بتاعتنا. انا كده سبت هنا، احنا كان معانا 7 طماطمات، سبت منهم 3، وبرضك الليمون لسه ما حطيتهوش. هنحط التوابل بتاعتنا، نحط معلقه كمون كده من اللي هي كوبايه المعلقه بتاعت الاكل بتاعنا، معلقه ملح كده برضك، عشان الفلفل بتاعي مش حراق هحط حوالي نص معلقه من الشطه، معلقه بردك ممسوحه كده من الكزبره. طبعا انتوا عارفين سمك يعني كزبره يعني ليمون يعني كل حاجه جميله. هنقلب الحاجات بتاعتنا كده اهو زي ما انتم شايفين. انا سبت ليه دول الليمون والطماطم دي بقى اللي هي ايه التكايه المفروض بتاعتنا دي اللي في الاخر اللي هنفنش بيها شكل الصينيه. تمام كده. كده انا قلبت المحتوى بتاعي اهو. هرص السمك بتاعي السمك بتاعي اهو، هرصه بقى كده يعني ايه، مش احاول كده ان انا ايه ده يبقى عليه كده، والطماطم والحاجات التكات دي كده تبقى عليه. دي سمكيه كبيره كده، هحاول ان انا برضك ايه احشيها كده من جوه برضك، احطها بسعي كده. انت بتحطي كده من فوق لتحت كده انزلي كده على الحاجات بتاعتنا عشان التوابل والحاجات دي تنزل كده على السمك. وسعي كده على قد ما تقدري، وسعي التوابل بتاعتنا كده. هنا برضك اهي في شويه
تمام كده. صلي على الحبيب كده عليه افضل الصلاة والسلام. صينيتنا اهي كده بقت تمام قوي اهو. هنركن صينيتنا كده على بعض، وهنقوم بقى ماسكين الايه الطماطم بتاعتنا دي، مقطعينها لحلقات. اهي حلقات زي ما انتم شايفين كده. هنمسك برضك الليمونه بتاعتنا اهي حلقات برضك كده. عوزنا ليمون تاني ممكن نحط، عوزنا طماطم ممكن نحط. دي ايه يعني ايه، ادي الحاجه كده حقها في الحاجه عشان تطلع طعمها جميل وحلو. يعني احنا مش هنقول زي ما الكتاب بيقول يعني، لا احتاجنا حاجات نحط، لقينا الحاجات تمام مفيش مشكله شغالين. هنرص كده اهو زي ما انتم شايفين كده. كده الشكل بتاعنا اهو. هنجيب ربع كوبايه من السمنه بتاع الزيت بتاعنا كده. نحط ربع كوبايه زيت كده بحيث ان هو يديله طعم كده. انا هستكفى بكده، مش هحط ايه ولا ميه ولا الكلام ده، بحيث ان احنا برضك ايه ممكن كده من على الوش كده شويه كمون كده يديله طعم. سنه ملح كده من على الوش برضك كده، وزعوه كده. ده الشكل بتاعنا اهوت بعد ما انا خلصت اهو قدامكم اهو. ربنا ايه يحسن ما بين ايديكم. هندخله الفرن ونشوف التسويه. مش هيغيب في التسويه، اقل حاجه نص ساعه، عشان انتوا عارفين السمك ما بياخدش ايه تسويه. ونشوف الشكل الايه النهائي بتاعه. ده الشكل النهائي بتاع السمك بتاعنا اهو، شكله اهو. يا رب تعجبكم ويحسن ما بين ايديكم. تصبحوا على خير او مساء الخير حسب ما تشوفوا الفيديو. يلا نصلي على الحبيب ونشوف التكات والاسرار اللي في السمك ده. بألف هنا وبألف شفا.